يا صياد الطيور حافظ على الخرطوم، ده 100 عصفور كمان قد ما يستاهلوا. يا صياد الطيور حافظ على الخرطوم، ده 100 عصفور كمان قد ما يستاهلوا. حداك الصار لو تضرب على وكره تلاقي لحم متكون ولا بياكلوش. طوع نرميها من ايدك طوع وارجع، هذه اللحم لا حيفيدك ولا ينفع. شوف لك طير تاني، شوف لك طير تاني، وعيش انا مرتاح البال.